هذا صحيح مسرح روماني ولا جديد؟ ولا قديم؟ قديم روماني. والله قديم قديم. يعني كانت تصير مسرحيات كان يصير مصارعة كمان. مصارعة. إيه. لوقت قصير وكان يصير فيها المصارعة. يعني المصارعة هاي حتى المصارعة الحديثة الرومانية والمصارعة الحرة. كان والدي يقول لي تصير يعني بالسبعينات الثمانينات كان يصير هون مصارعة. لا. والله. هذا iPhone 7 Plus ولا شو تقول؟ هذا iPhone 7 Plus ولا 8 Plus؟ انا اسالك عن هذا المسرح، شو 8 Plus؟ هذا المدرج الروماني. ايوه، شو تعرف عنه؟ يعني هذا شيء اثري. وبعد؟ قديم، هذا قديم؟ اه. قديم. من وين انت حياك الله؟ من فلسطين. من فلسطين؟ وين تسكن؟ عمان. عمان، وين ساكنة بعمان؟ النصر، حي عال. العالية؟ يلا حيا، يلا. قد سلم. يلا ولا تفضل.